واش عارف تقدر تجمع بين Linux و Play Store في حاسوب واحد بلا تحيد النظام ديالك الحالي، بلا VM، بلا تعقيد، وفي 15 دقيقة فقط؟ التثبيت على السريع، نغطيو فقط على Dual Boot. أصلا تثبيت سهل وسريع. من بعد ما نحملو الملف، غالبا مضغوط، نفكو الضغط، غيبان لنا ملف ال bin. هذا هو المطلوب. أي برنامج ك Balena Etcher أو Rufus، وهنت عندك فلاشة تبوتي ب FydeOS. أنا خديت مساحة من System Partition، درت منها Partition EFI و Partition أخرى ندير فيها FydeOS. ما تنساش تعطل Secure Boot في ال BIOS. معذرة على التصوير، ما تابتش، وزيديون أنا اللي كنصور وفي نفس الوقت تنقوم بالتثبيت. نختاروا اللغة، okay، Get Started، Install FydeOS، Next. أنا نختار Multi Boot Installation. نختاروا Partition اللي نديروا عليها FydeOS، نختاروا EFI Partition اللي درنا قبل. هاد الخيار ديال ال boot من الأحسن Recommended. Install. تيتمت معنا النظام. بعد الاكتمال طبعا نعاودوا تشغيل الجهاز، نختاروا بين الأنظمة، طبعا FydeOS. اللغة عاود، غير دابا غادي تبقى معنا. نكونيكتيو الجهاز بالإنترنت، نقبلوا الشروط، نختاروا نديروا حساب محلي، اسم ال username وكلمة السر. كما شفتوا راني مثبت Play Store. باش نثبتوه، أول خطوة نثبتو Android Subsystem هو الأول. نمشيو ال launcher ثم نشغلو Android. قبل الشروط ثم launch. نمشيو لل settings، FydeOS settings، دير enable developer mode وعاود تشغيل الجهاز، Alt T. غتخرج لينا هاد النافذة، وكتب الأوامر التالية بالترتيب، غيتعاود تشغيل الجهاز. سير دابا ال launcher وسير ال store، configure GApps، تبتها ثم open، قبل الشروط وتبتها، وها store ولا عندك. ندوزو دابا Linux، launcher تاني، settings، Linux، install، reboot. نفتحو terminal، نديرو update. شفتوها، هذه Debian. نثبتو GIMP، نمشيو launcher. كيما شفتو بان معنا هنا، نفتحوه نتأكدو، والله لا هو. بهذا خلينا عندنا عالمين في نظام واحد، Linux و Android. ما تنساش ال like وال subscribe باش نستمر نجيب لكم احسن الشروحات.